ومنظبط الأمور. ليش حاس حالي طالع هلا على ال TV عم حكيكم؟ دقيقة جايكم، خليكم. فاتح بيت؟ ها؟ حاسس اني مشتاق لكم جدا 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 كثيرا. كيف ميمي ولادها عسل، ولادها كبروا صاروا كتير من امتى بدك تتجوز؟ okay sorry على الانترنت. امتى بدي اتجوز؟ والله انا عبالي اتجوز اكتر منكم، اكتر ما عبالكم تجوزوني يعني. جا بالي اتجوز ان شاء الله، هيك الله يكتب لنا النصيب والخير والصحة والمستقبل الكبير يا رب. بوجودكم مانا عتلانين هم المستقبل، بس تجي بنت الحلال نتجوز وما في فعاليات. كتير اشتقنا لك والله، انا اللي كتير اشتقت لكم، انا كتير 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 اشتقت لكم. كنت خزان احزان من فترة، هلا عم روق وهيك ونظبط الامور كرمال نرجع ننزل اغاني. اعرض علينا okay تتجوزوني، هاي حركة انه فتح خاتم وهيك. انا بنت الحلال وانا ابن حلال. فاتح live فجأة حسيت اني مشتاق لكم، وحسيت انه انا مقصر بحقكم، مع انه والله هو انا يعني عم بشتغل بغيابكم وبحضوركم، بس حسيت هيك انه لازم اطلع عليكم واطمن عليكم وتطمنوا علي. شو معك لنقبل فيك؟ معي السمعة الطيبة، ومو كتير سمعة طيبة كمان، نص سمعة طيبة. أنا صوتي حلو، وأنا صوتي حلو، تشرفنا. ماركو.